السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. الوغ البنات، اليوم غنقدم لكم هذا الفيديو هذا واللي هو خاص بالناس اللي عندهم مشكل ديال الشخير. بزاف الناس كيعانيوا من هذا المشكل ولكن في صمت. علاش؟ لانه كيتحرجوا منه. ما كيبغيوش زعما كيقولوا انهم راه كيشخروا. المهم اللي عنده المشكل ديال الشخير، انا اليوم غادي نوريكم الحل ديالو. كاينين جوج ديال الاشكال ديال هادو ديال الشخير، اللي كاين وحده كدار في النيف ووحده كدار في الفم. البنات، هادو غادي يهنيوكم من المشكل ديال الشخير بالنسبه ليكم ولا الناس اللي كينعسوا بالجنب ديالكم. شحال من المراه كتلقى مشكل، مثلا كيكون الزوج ديالها كيشخر، يعني ما كتنعش الليل كامل بالشخير، يعني داك الصوت ديال الشخير ما تيخليهاش ينعس. وماشي يعني جميع اي واحد كيشخر حدا شي واحد الصوت يعني عالي ومرتفع راه ما غاديش يقدر ينعس. هادي يكونوا على يقين بان داك الصوت ما كيخلي حتى شي واحد ينعس، سيرتو الا كان الصوت مجهد بزاف. البنات، الناس بزاف كيعانيو منه وما لاقينش ليه المشكل نهائيا. كيف كتشوفوا معايا هذا البرودوي هذا اللي قلت لكم هو هذا. هذا كيدار في الانف. ملي كيدار في الانف كيحبس هذاك الشخير، ما كيبقاش يتسمع نهائيا وكينعس الواحد مرتاح. لا اللي كيشخر ولا اللي نعس حدا، يعني بجوجهم كينعسوا مرتاحين، ما تيبقاش الصوت ديال الشخير. هو هذا البنات كيف كتشوفوا، هادو راه كيدخلوا في النيف بجوج، واحد كيدخل على اليمين وواحد في اليسار، فدوك التقبات ديال النيف ديالنا كيداروا وما كيبقاش الشخير نهائيا، داك الصوت كيتحبس وكيتقطع. ماشي كيتحيد الشخير، هذا غير في حاله مني كيدير هاد لاباري في نيفو الشخير ما تيبقاش. اما الا نعس وهاد لاباري هادي ما كايناش في النيف، راه كونوا على يقين ان الشخير ما غاديش يحيد، لان هذا ماشي كيحيد الشخير، هذا غير اون فوا كدير هاد لاباري عاد ما كيبقاش هذاك الشخير كيخرج اولا كيتسمع. لما حيت كاين اللي كيخرج الشخير من فمو، كاين اللي من النيف ديالو. هذا الارتيكل الاول اللي قلت لكم كيدار في النيف، ها هو شوفوا معايا. وكاين هذا كيدار في هذه بحال الشكل ديال غوتيير، شفتيها؟ غوتيير هي هذه كتخشى في الفم وكينعس الانسان، وداك الشخير ما كيبقاش. هذه كتخشى في الفم من الداخل، اللي هي هذه واخا ما غتبانش لكم لان في المبالاج ديالها ما كيمكنش ليها تحل، لان اون فوا كتحل خصها تركب وكيديرها الواحد في الفم ديالو. هادو البنات هما راه كيف ما قلت لكم موجودين فين ما كنتو، في اي مدينه راه موجودين، يعني كتسولوا عليهم كتلقاوهم موجودين، والثمن ديالهم جد مناسب. كيف ما قلت لكم حتى حاجه ما كتغلى على الصحه ديالنا، سواء الى لقينا الحل للمشكل اللي كنعانيو اولا اللي عندنا. البنات، هادو هما هاد لي زارتيكل بجوج اللي وريتكم اليوم. كيتحيد عليكم، كيتحيد، ما كيبقاش عندكم داك المشكل التشخير بالنسبه للناس، سيرتو الناس اللي كينعسوا حداكم. راه حسن عوانهم الا كان شي شخير الصوت ديالو مرتفع بزاف، يعني كيسمعوه الجيران، وهذا راه يعني ماشي شي حاجه غريبه، هذه راه كاينه موجوده تقريبا في كل بيت، لان هذا المشكل ديال الشخير كيكون غالبا كيجي كل واحد وشنو المشكل عنده. كاين اللي تيكون عنده جلود في النيف، كاين اللي كيكون عنده مشكل في التنفس، يعني ملي كينعس التنفس ديال الرئتين كيكون عنده ثقيل، يعني ما كيتنفسش بسهوله، كيتنفس كيطلع النفس بواحد الصعوبه. هذا هو اللي كينتج على داك الشخير باش كيكون شخير مجهد ومرتفع. كاين اللي كيكون عنده الحل ديال لوبيراسيون، انه كيحيد داك الجلود من النيف، اون فوا كيحيدهم ما كيبقاش عنده داك المشكل الشخير. كاين اللي عنده عاوتاني حتى مشكل ديال الحلاقه، ملي تيكونوا الحلاقه ديما منفوخين حتى هما كيسببوا في هذا الشخير هذا. كاينين بزاف الناس كيقول لك حنا كبرنا في لاج، ما يمكنش نديروا لوبيراسيون نحيدوا الحلاقه، لان كيقول لك الحلاقه كيتحيدوا ملي كيكون الواحد باقي صغير، يعني باقي في الشباب ديالو.
لهذا علاش كتلقى اكثريه الناس الكبار عندهم مشكل الشخير ولكن ما عندهمش ليه الحل نهائيا. كاين تاني بعض الناس اللي كيشريو الخديات يعني الوساده ميديكال، يعني كيقولوا باش هذاك الشخير ما يبقاش يتحبس او لا يتحيد، ولكن بدون نتيجه. يعني كيشريو الوساده بثمن مرتفع وكتكون ميديكال، ولكن ما كتعطيهم حتى شي نتيجه، لان ماشي المشكل وهو علاش غادي ينعسوا، وانما المشكل كما قلت لكم السبب كيكون في النفس. كتكون عندهم ما كيتنفسوش مزيان من الصدر ديالهم. كاين اللي كتكون عندهم الحساسيه، كاين اللي كتكون عنده لازم. اكثريه الناس لازم كيلقاو هذا المشكل هذا في الشخير، وكيف ما قلت لكم كيكونوا الجلود في النيف، وعاوتاني اللي عنده مشكل في الحلاقه. الوغ المشكل الحلاقه كما قلت لكم الدراري الصغار اللي كيحيدوهم، بنادم ملي تيكبر كيكون سي تروطار وما تيقدرش انه على يدير ديك لوبيراسيون، كيخافوا. الوغ كيلتجؤوا لطرق بحال هادو اللي وريتكم اللي كينقصوا عليهم هاد المشكل ديال الشخير. اصلا هما ما يكونش عندهم مشكل هما بالضبط، وانما الناس اللي كينعسوا بالجنب ديالهم هو اللي تيبقى عنده مشكل. وكاين الناس على هاد المشكل هذا ما كيمشيوش يباتوا في شي بلاصه اخرى من غير الدار ديالهم. كتكون شي مناسبه ما كيقدروش يباتوا برا الدار، يعني كيدوزوا ديك المناسبه مع العائلات ديالهم مع الاحباب ديالهم، ولكن كيرجعوا ينعسوا في البيت ديالهم. علاش؟ لان هذا هو المشكل الرئيسي باش ما كيقدروش ينعسوا في شي بلاصه اخرى من غير بلاصتهم او لا البيت ديالهم. علاش؟ لان هذا الشخير كيسبب لهم مشكل كبير في حياتهم. كيولي كلشي كيتشكى عليهم. لهذا البنات انا اليوم جبت لكم الحل، غير اللي ما بغاش يقلب عليه. وكما قلت لكم راه فين ما مشيتوا في اي بلاصه غادي تلقاوهم موجودين. ها نتوما كنوريهم لكم باش تعقلوا عليهم. اي واحد في شي مدينه ديالو راه غادي يمشي يقلب على هاد الارتيكل هذا اللي قلت لكم الاول. هذا كيدخل في الانف، يعني بجوج ديال التقبات ديال الانف، وداك الشخير ما كيبقاش. وكاين هذه غوتيير، شفتوها هي جا كتبان هنا، اي نوريها لكم في لابواط. هي هذه غوتيير، هذه كتخشى في الفم وكينعس الواحد الوغ كيتحبس هذاك الشخير. ولكن مني الا نعس بلا بها راه اكيد كونوا على يقين انكم غادي ترجعوا تشخروا. هذه غير كتحبس داك اللوطون اللي غادي تنعسوا فيه وانتم دايرينها، ما غاديش تبداو تشخروا بطبيعه الحال. الوغ البنات انا غادي نخلي لكم كيف ما كنقول لكم ديما التليفون ديالي في صندوق الوصف، وإلا احتاجيتوا شي حاجه او لا شي استشاره ولا شي حاجه بحال هكذا، مرحبا والف مرحبا. كنتمنى هذا الفيديو ديالي تبارطاجيوه باش يشوفوه ناس اخرين اللي عندهم هذا المشكل تقريبا، او ما عارفينش هاد لي زارتيكل اللي وريتكم دابا، بان هذا الشخير عنده الحل ديالو. وكنتمنى تبارطاجيو وديروا اللايك والاشتراك باش كيوصلكم كل جديد ديالي ان شاء الله. وكنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم. يلا بسلام عليكم.